البنات ها هما دابا نبداو التحضيرات ديال العيد الاضحى، لحقاش الا زدنا هاد الوسخ اللي في هاد الكوك في هاد الالومنيوم وزدنا الماكلة ديال الشحمه وديال داكشي ديال العيد، ما عرفت فين غيوصلوا هاد الماعن، غيتفرقعوا. المهم انا خليت باش نشارك معكم ديك الخلطة. اول حاجة هذه البنات كنقلي فيها، تنسلق فيها الباربه، كنسلق فيها الباربه، فهمتوا شنو كي ولات حالتها حاله. غنحيد ليها هاد اليدين وغنحكها. شوفوا المهم شوفوا كيفاش ولات وشوف كيفاش كانت، باش نشارك معكم هذيك الخلطة. شوف هنا ولدي كيطيبوا ليا اندومي في هاد الكاسرونات، شوفوا كيردوهم، ها نتوما حرق ليا هادي شحال مرة كنغسلهم وتيعاودوا يحرقوهم مع هاد الالومنيوم. دغيا كيبان فيه الوسخ، دغيا كيبان فيه لصقتي فيه تيكحال. المهم هما حالتهم حاله، ولكن غتشوفوا كي غير فاش غيرجعوا بحال اللي جداد. هانتوما بقاو معايا غنرجعهم بحال اللي يلاه شريتهم. غادي هاد النهار غندوزو غير في الحكان، غير في الحكان ديال الماعن. وقبل اللي غتسهل عليا هاد الحكان هي هاد الخلطة، اجي نشاركها معكم ديال هاد الالومنيوم. الصعيب هو الومنيوم ماشي بحال inox، بحال هاد البراد ديال inox واخا تيولي حالته دغيا كندوز عليه تيبيض دغيا. اما هادشي ديال الالومنيوم كيخصك واحد المجهود بزاف، واحد المجهود كثير. ولكن انا اليوم غنقص عليا هاد المجهود بهاد الخلطة هادي، اجي نشاركها معكم. اول حاجة غندير قبل ما غندير لكم الخلطة غادي نحيد هاد سميتو، اش هادي شريتها قديمة، ملي شريتها ما حكيتها صراحة، لا هادشي مفيكسي. المهم بقاو معايا نحيد لها هادو عاد نوريكم الخلطة. حيدت هادو، شوف شحال ديال الاوساخ لقيت فيها البنات، كنت شريتها قديمة وما حليتهاش. شوف شنو كنا تناكلو، عرفتي هادي لصقات بزز، تنتقاتل بزز باش انني حيدتها، عرفتي كنتقاتل لاصقه لاصقه لاصقه. هانتي ويلي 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 هادشي كنت كناكلو عباد الله. ويلي عندنا المناعة، عندنا المناعة ما بقى لينا والو والله الا كان عندنا المناعة. عرفتي لاصقه لاصقه يكفي. عرفتي البنات انا ما غندير لا live لا والو، غنجلس غير مع هاد الماعن خصني نردهم تيشعلوا. ويك شوف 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 اش هادشي، شوف اش هادشي، اش هادشي كنت كنديرها صافي غنرميها، ما غنديرش الكوكوط حتى نشري هاد الجلدة، ولكن راه خصني نفركها نيت. شوف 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 شوفوا شحال ديال الاوساخ، شوف. ولكن بهاد الوصفة اللي غندير معكم، عرفتي هادي بقيت كنحك هنايا، كانت هنايا دايرة كلها بالوسخ. هادشي اللي شاركت معكم انا غنوريكم واش هادشي واش هكايا كانت. هانتوما شوفوا دابا كيفاش غتولي وشوفوا كيفاش غنردها. شفتوا البنات ال live، اذا ما عنديش live تيشد ليا الوقت على شغلي والله. ايوا دابا هادشي كله غادي ندير ديك الوصفة. اجيو معايا نشارك الوصفة هي الاولى. المهم البنات انا اليوم ديال الاجتهاد الاجتهاد والاجتهاد. المهم اول حاجة كنشدو يا البنات، اول حاجة كنشدو هاد الاناء كنديرو فيه الصابون البلدي، صابون البلدي. كنشدو هاد الصابون البلدي كنديرو ليه بحال هكايا، هذا سميتو حنا في المغرب كنقولوا ليه الصابون البلدي، وفي بلايص اخرين كيقولوا ليه الصابون المسلم. فهمتوا البنات؟ هذا الصابون المسلم، الصابون البلدي كنشدوه كنعجنوه هكايا مزيان شي شوية. كنشدو الخميره ديال الخبز، الخميره المعجونه. شوفوا مزيان هنا درت الخميره والصابون البلدي. كنشدو دابا الخل تنخويه فوق، هذا هو هذا الخل وصافي. كنخليه يتفاعل، كنخليوه البنات تفاعل الخميره والصابون البلدي. بعد ما خلطت هذاك الخليط ديال الخلطة اللي غندير للماعن الكوكوط، دابا غنهزو الكوكوط ندهنوها. بقاو معايا دابا هادشي غنرميه، الجلدة وهادوك ديال اليدين حتى هما قدامو غنرميهم. ايوا اجي دابا نرد الكوكوط هكا كتشل. المهم البنات ها نتوما الكوكوط كي دايرة، بحال انا تندير التحضيرات ديال عيد الاضحى، كنوجد دابا التخمال. خملت بعدا، خملت الصالون، بقات لي الكوزينه، غنطلع الفوق غنوريكم ديك البلاصه، غنخويها كامله. والجليج بحال اللي فهمتوا تيدم ولا فيه ليدام، حتى هو غندير ليه الصابون البلدي، غندير ليه الخلطة وندير ليه الماء الطايب وهاد الخلطه. اول حاجة كنشدو البنات، ما عنديش التليفون، ما لقيتش فين نديرو، بلاتي نوريكم، يمكن غنردو لهيه. كنشدو هاد الكوكوط، كنشدو هاد الخليط، ها هو، شتي هاد الخليط اللي درت، وكندهنو، فهمتوا؟ دابا غنمشي نجلس ليه ونجي نحك حداه. بلا ما نحكش، وقيلا كاين اللي ما تيحملش التزغزيغ ديال الحكان، ما غاديش نحك حداكم. باش واحد المرة حكيت كاسرونه وشي وحده قالت لك ما قدرتش، حتى انا ما كنقدرش عليها. المهم كندهنو الخليط ديال الخميره والخل كامله، كندهنو الكوكوط كلها وكنخليوها ربع ساعه. بقاو معايا تندهن كلشي ونرجع لكم. كلشي ندهنو الكوكوط، فهمتي؟ كنهزو هاد الخليط هكا وتندهن. شوفوا الكوكوط دابا كي دايره، شوفوا كيفاش غتولي، كيف كانت. كيف صارت. نهزو كاسرونه ثاني هنايا، حتى هي غندهنوها. كيف كانت، كيف صارت. كيف صارت، كيف كانت، كيف صارت. دابا تيبريو، فهمتي؟ وجهي كنشوف فيهم دابا، وجهي على كانوا بحال هكا، ناري عرفتي كي كانوا، تنتعجب ملي كنقول انا خليت الكاسرونه. شكون السبب؟ اللايفات يا اختي. قالت لي اختي، اقسم بالله البنات الا كذبت عليكم ما تسمحوا لياش. ولدي تيعيط. ناس، انا من بعد ما دازت واحد ربع ساعة ديال الترقاد، اللي بعد ما دهنت هذوك الاواني اللي هما الماعن، بعدا سميتو الماعن ديال الالومنيوم صعاب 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 في الحكان، ولكن شوية هاد الخلطة كتسهل عليك شويه، ولكن ضروري كديري واحد المجهود. ما تقوليش ان ما تقدرش انا نقيس، كديري واحد المجهود، ضروري كديري واحد المجهود ديال الحكان. هانتوما شوفوا على كاسرونه كي دايرة، حرقها ليا ولدي، دار فيها اندومي وخلاها حتى تحرقات. كندير live وتينوض يشقى عليا. هانتوما تشوفوا، شوفوا دابا كي غادي، هانتوما كاينه، وشوفوا كيفاش غتولي. هذا ما كان. يلا بقاو معايا البنات باش ما ندير لكم الزكزاكه هكايا. غادي نبداو نحكو مزيان هاد الكاسرونات، خاصني نخزنهم عليهم اختي. والكوكوط شكون اللي تنسلق فيها؟ خاصني شي كوكوط، شي وحده اللي تكون نسلق فيها البطاطا والباربه. ايوا هانتوما البنات، نسلق فيها البطاطا والباربه كتكحال، واخا تنحكها تعاود تكحال. ولكن عمرني سحاب لي انا ديك الجلدة اللي وسطها غتكون فيها هاد العجبات ديال الاوساخ. ولكن اليوم عندي واحد التماره ديال هنا وغنطلع الفوق، دابا تشوفوني غنطلع حتى الفوق نحك الجليج بالجيكس وهاد الخلطة هاد حتى هي غنحك بها الجليج. المهم البنات باش ما نطولش عليكم la vidéo، نبقاو حتى نسالي ونوريكم في الاخير من بعد غنطلع فوق هذاك. لا ماما، هاد البلاصة مسحتها بالجيكس، ايوا كنمسحها، كنعاود نمسحها هادي باش غادي نستف الماء هنا. من بعد ما حكيتهم باقي غير ندوز ليهم جافين والتيد. بقاو معايا. المهم البنات انا راني غسلت هادي بالجيكس حتى هو، حكيت حتى الجليج حكيتهم بهذا باش غنستف هنايا الماعن. بقاو معايا. نحط الماعن. سمعتي التمار ديال الحكان؟ حبس حبس. المهم البنات انا راني تنمسح، تنخمل بالليل، الليل باش الصباح تيكفانيش نهار، خصني نخمل بالليل. دابا راه حكيت هنايا بالجيكس وعاودت هنايا بجافي وصافي باش نستف هنايا الماء. Donc بقاو معايا البنات. درت، ما عرفت، عيت من نحك فيه، درت لي جافي. Oui، شتي كيبان، ولكن المهم هذه هي الكوكوط. انا بعد ما غادي هاد اليد غادي نحيد لها اليدين، غنشريهم والجلده. المهم ها هي الغطايه، كنت وريتكم كانت موسخه بزاف، ولكن دابا المهم احسن من قبل. المهم خصني نشري ليها حتى هي الجلده، نشري لها الجلدة ونشري ليها. المهم خليتهم هنايا، فرشت ليهم هاد الفوطه هنايا. ايشان، لا ما تفرتتش لي حلو. هادشي اللي كاين. انا راه بعد ما مسحت هاد الجليج كامل صافي، وانا نفرش هاد الفوطه هادي، راه نقية صافي. خليتهم هنا يتسقطروا حتى ينشفوا مزيان على خاطرهم. ايوا عاد ندير كل حاجة بلاصتها. هذا مكان، شتي كي ولات بعدا احسن من قبل. هانتوما هذه هي الكوكوط ديالي، قبيلة كانت حالتها حاله. ايوا الله يخطعنا اليدين، اليدين هما اللي كيخدموا. هي الصراحة الوصفه الخلطة اللي درت عاوناتني، ولكن حتى مجهوداتي حتى انايا بركت صراحه، ضربت تماره. ولكن هاد الالومنيوم، ولكن راه كي كانوا، شوف هذيك الكاسرونه شفتوها، راه كنتو شفتو كي كانت كحلة ومحروقه. ايوا شوفوا دابا كي ولات زكا. ضروري يدير الدجاج، فهمتي، اما يخشخش اما يدار.